السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم على قناة شهيوات وأفكار لمولات الدار وعلاش لا حتى لمول الدار. اليوم غنشارك معكم طريقة تحضير طورطة الطبقات الزجاجية بطعم القهوة، بدون فرن بدون كريمة، اقتصادية جدا، كنحضروها فقط من بقايا الكيك، زيادة على أنها كتحمر الوجه وسريعة في التحضير. خليكم معايا تعرفوا على الطريقة والمقادير، ولنا لقاء في نهاية الفيديو. هذا هو الشكل النهائي لاقتراح اليوم، طورطة باردة بثلاث طبقات زجاجية بطعم القهوة، محضرة فقط من بقايا الكيك، كتجي رائعة جدا شكلا ومذاقا، زيادة على أنها ما كتاخدش وقت كبير في التحضير، ممكن نقدموها في المناسبات وحتى للضياف العزاز، وثقوا بيا على أنها غادي تعجبكم وتعجبهم بزاف. نتمنى أن اقتراح اليوم يكون نال الإعجاب ديالكم وأنكم تجربوه وتردوا علي الأخبار في خانة التعاليق. واللي مهتم بهذا النوع من الاقتراحات البارده وبدون فرن راهم متوفرين في القناة. غادي نخلي لكم بعض الروابط في صندوق الوصف. وإلا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة وعجبكم المحتوى، ضغطوا زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، مع لايك للتشجيع فضلا وليس امرا. وإلا وصلتوا معايا حتى لهنا، شكرا بزاف على حسن المتابعة، والى لقاء جديد مع وصفه جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.